Challenge كان شلون نعبر عن سيمفونية الصيف ونفس الوقت نسوي اعلان للمنتج ونخرج عن النمطية بعالم التكييف. 3 ايام تصوير خارجي، احنا already الدنيا صيف، دنصور الفيديو عن الصيف والحر، فالكادر كله عاش مشاعر الفيديو، فالمشاعر كانت فعليا حقيقية سواء ورا الكاميرا او قدام الكاميرا. احنا مو مثل الخليج، ما يسافر الكل بالصيف يهرب منه، احنا بالعراق نعيش بالصيف. شلون نربطها بالصوت؟ قررنا انه نسوي الاصوات اللي هي سيناريو لما انت تكون مزعوج من العالم اللي حواليك، انت تجي تلتجئ الى الهدوء، لانه الاصوات اللي حولك تكون مزعجه. الصوت كان له process خاصة به، كان sound design صار باستوديو كله بعزل، الاصوات وحده وحده سجلت وحدها وانسحب صوتها وانضاف على الفيديو. قررنا نربطها من وجهه نظر ابداعية بقوة العراقيين، انه احنا فعليا ما يقدر لنا شيء حتى الحر. ومن جبناها من هاي الناحية صار انه عادي تطلع الشارع وتطلع الناس اللي دا تشتغل بالحر. التصوير كان run and gun، يعني احنا ما نقدر نظل ب location واحد ساعات طويله، بالاخص انه احنا معتمد تصويرنا همين على الشمس وبين location ات متعددة وشمس، فكان لازم اللقطات لازم تكون perfect من اول ثلاث اربع لقطات، ما نقدر نطولها. حلو همينه بالفيديو كان انه الممثلين اللي بالفيديو اغلبهم ما كانوا ممثلين، كانوا ناس حقيقيين، سواء الحلاق، ابو الرق، ابو الكاهي، فالمشاعر اللي يعطونا اياها كانت مشاعر حقيقية وصادقه. الحمد لله يعني النتائج طلعت يعني مرضيه.